خاوتنا، شكون يشفى على هذا الكتاب؟ قليل بزاف اللي يشفى على هذا الكتاب، بالك نلقى واحد زوج شافي عليه. هذا تاع الرياضيات، السنة الأولى من التعليم الأساسي، النظام القديم. شوفوا الله يبارك، هذه نسخة أصلية خاوتي، ماشي هذوك copie اللي هم يدوروا، هذوك المطبوعين هذوك، لا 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 لا، حنا نخدموا غير l'original. شوفوا ما شاء الله، هذه نشفى لها كيما اليوم. هذه المتاهة هذه تاع السيارة هذه، eh oui. هذا كتاب كراس التربية الرياضية، الجزء الأول. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بس.